الخميس بكربلة، واللي يحب يدعي الحبيبة ومو إله، وهي تدعي بكل إمام. يا الله يا الله، دعوة الحب مو حرام، يا إله الغايب يرد الهلا، يا أبو فضل سيد الفاقد حبيب يعيش غربة وانت أعرف بالغريب، غير بابك ما أدق جرحه خيطه وينفدق، وانا ادري اللي يوصل لصحلك يطيب، انا اريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات اعيشن بالخيال. يا ابو فاضل انا اريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات اعيشن بالخيال، يرجع الغايب الي وامي تصرخ يا علي، هاي جبناها الك ام الجهال. يا ابو فاضل يا ابو فاضل وانت تدري بحالي. الشاعر علي المياحي. غيرها ما اريد ام اطفالي، طلبتي يا ابو الفضل منها رايد لي طفل، تصير مرتي وروحي وام الغالي. يا ابو فاضل يمك المغصوبة تجري عيونها، سيدي ومقتولة اللي يغصبونها، بالعقد صاحت بلي ما اريد البس علي، يمك وما امشي خطوة بدونها، المن بايقها غفل قلولة، حتى لو عندها طفل مقبولة، واكتب بجنسيتي هي بسم بيتي، وترجع تعيش الامس مقتولة، طلعت من الحضرة دور عليها، هوسة بس معروفة ثر رجليها، طلعت من الحضرة دور عليها هوسة بس معروفة ثر رجليها، بالليل من يمشي القمر، طلعت من الحضرة دور عليها هوسة بس معروفة ثر رجليها، بليل من يمشي القمر بالسما يبين اثر، وربنا ابدع لما مسويها، بنية حلوة ومدري شنها وصافها، وعلم سودة لمن تركها وعافها، بنية حلوة بنية حلوة ومدري شنها وصافها، وعلم سودن مسودن من تركها وعافها، الشكل مدري شنو حلوة واجمل من حلو، والفراش يطير فوق اشتافها، شلون اعرفها؟ قبل قلت لعلي فعرفتها، هسه ابنها اسمه علي، هل اشوف اقدر اعرفه؟ صحت صحت يا عمو علي، وروح انشفت، باوعت له طفل وياها التفت، صحت يا عمو علي وروح انشفت، باوعت له طفل وياها التفت، قال لي انت صحت باسمي؟ قلت له ايه، قال لي تشبه الما اخذ امي اللي على حساب ام الحبيبه اتطلقت، قلت له ايه انا علي، قلت له ايه انا علي وانت علي، وانا امك ما رضوا ينطوها لي، سمتك امك علي وهسه صرت بين يدي، بكيفك ترد لهلك تروح لهلي، قل لي وين تروح امي وياها، وهاي بيدك صارت تهواها، حقق انت منيتك وام خذها لبيتك، وخابر امك خلي تتلقاها، ضحكت ضحكت وبيا الحزن ظل ينهدم، وعلي بنها يشاور امه ويبتسم، قلت له شنو هو التريده؟ قال تقرا لي القصيده، قلت له يا قصيده؟ قال ضحكت وشافوها طلاب القسم، قرأتها، ضحكت وشافوها طلاب القسم، قمنا نقراها سوا ويضحك ويانا الهوى، وانا باوع والعثق، قلت له مو العثق انا باوع والعشق شابع شتم، قال انا باوع والعشق شابع شتم، ضحكت وقالت، قال تعال انت عز كلل، قال الرجال انت مو طالب، قال غريب انت اكثر، قال حبيب بس تصير القسمة، قالت اوقف علي هاي اليه بس تصير القسمة صير ام الجهال. هنا انا شاورتها وبي حب يقتل كتل، انت احلى بنية وانا اجمل رجل، نذر انذر يا ام علي والله لا زفوك لي، اسمه ابو الحسنين اسمه اول طفل، وطلع علاوي. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، حتى تنتظرون القادم. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو مو تروح. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها. الشاعر علي المياحي. حتى تنتظرون القادم وخليكم على اشتياق. خابرتنا وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو. شوية قالت لي انتظرنا ومو تروح، الدنيا تمطر، وانا ادري الحب دفو، وانا ظليت انتظرها وقمت اصيحا بس الو الو. اجت المشيئة، الو، انخطبت، الو، زفوها، الو، حبلت، الو، جابت الطفل، الو، بدأ يكبر، الو، يكبر، الو، يكبر.